قبل ما نبدأ رحلتنا في عالم الفيلم ده وملخصه، خلونا كده نصلي على النبي صلى الله عليه وسلم في الكومنتات، ونورونا بلايك حلو زي قلوبكم الطيبة. الفيلم بيبدأ بواحد اسمه راي كينج، راجل كبير كده قاعد في قهوة بيلعب بينجو بالليل. فجأة تدخل واحدة شابة اسمها أنايس وتقرب من الترابيزة بتاعته، وفي كام راجل شغالين عند واحد اسمه بيرك. ده شكله راجل مش كويس بيراقبوا الموقف. راي بيوري أنايس صورة لعيلة من السلفادور، عيلة اسمها سانشيز، وهو فاكر إنها جاية تقتلهم. بيقول لها إنه عايزها تساعده يلاقي العيلة دي، عشان أبو البنت اللي متجوزة في العيلة دي اللي اسمه إيديف هو اللي مستأجره. فجأة راي بياخد باله من الرجالة التانيين وبيحاول يهرب من القهوة. بيتخانق ويقتل 2 من الرجالة اللي في القهوة قبل ما الزباين كلها تجري خايفة. راي بيجري في الشارع بس بيتقتل بالرصاص. واحدة ست شغالة في الخزانة اسمها ماري بيث ميدينا عرفت بموت راي وراحت المشرحة عشان تتعرف على الجثة. لقت على دراعه كلمة مكتوبة: ابحث عن المحاسب. كريستيان وولف ده يبقى المحاسب، بيتكلم مع مديرته اللي اسمها جاستين قبل الميعاد المهم عنده. في ستات كتير متجمعين عشان يقابلوا ويكتشفوا ان كريس ده عمل برنامج مواعدة خاص بيه عشان يعرف مين الست المناسبة ليه، وفي الآخر بيرفضهم كلهم بسبب طريقته الغريبة. بيرك ومساعده كوب بيتكلموا فوق جثة راي وأنايس. هم عارفين مين أنايس دي عشان ظهرت في اجتماع كان عامله بيرك مع 3 رجالة تانيين، وهي قتلت الرجالة دي وسابت بيرك عايش. بيرك بيؤمر كوب يروح مدينة فورت وورث عشان يشوف أي حد تاني بيحقق ورا شغلهم الوسخ. ماري بيث بدأت تحقق في اللي كان راي بيدور عليه. بعد ما لقت ورق ليه علاقة بكريس، اتصلت بأكاديمية لعلم الأعصاب ليها علاقة بيه. جاستين سمعت من ماري بيث إن راي اتقتل. بعد كده كريس قابل ماري بيث في جراج عربيات. قعدوا يبصوا على صور راي ولقوا صور لناس كتير مقتولة كانوا ضباط سابقين في القوات الخاصة التشيلية، وكمان وصل ضريبي بتاع واحدة اسمها إيديث سانشيز. اكتشفوا إن أبوه إيديف كان راجل اسمه إيميليانو جونزاليس واتقتل بالرصاص في فورت وورث. كريس وماري بيث بيروحوا مطعم بيتزا عشان يتكلموا مع المدير اللي اسمه آيك، عشان إيديف دي شكلها بتشتغل هناك. لما آيك ما بيرضاش يديهم معلومات، كريس بيعمل تحرياته الخاصة وبيكتشف إن آيك متورط في غسيل فلوس. آيك بيحاول يمنع كريس، وده بيخلي كريس يلوم نفسه، وبعدين بيتخانق مع شوية عمال جم عشان يساعدوا آيك. في الآخر كريس بيقدر يقنع آيك يعترف إنه بياخد فلوس من واحد اسمه توماس، وده متورط في تجارة الستات. براكستون ده يبقى أخو كريس، بيحاول ياخد جره صغير، بس الموظفة بتقوله ما ينفعش ياخده قبل الميعاد. بعد كده بيروح يقتل كام راجل لما بيتصل بيه كريس ويطلب منه مساعدة. براكس متردد عشان علاقته مش كويسة مع أخوه، بس في الآخر بيوافق وبيروح يقابله. براكس بيقابل كريس وماري بيث في فندق صغير، والأخين مستنيين في أوضة فيها 3 ستات. بيدوهم فلوس عشان يقولوا معلومات عن توماس، بس الستات خايفين على حياتهم. 2 منهم بيمشوا، بس واحدة بتفضل وتطلب فلوس زيادة عشان يبعدوها عن توماس. الرجالة بيستنوا لغاية ما توماس يوصل. براكس بيدي توماس بوكس من البلكونة على عربيته، وبيغمى عليه قبل ما يحطوه في شنطة عربية ماري بيث. ماري بيث متضايقة لغاية ما كريس بيجبر جاستن تتلاعب في المرور عشان محدش يوقف عربيتها. في الوقت ده ماري بيث متعرف إن إيميليانو مات، وكمان جوز إيديث اللي اسمه جينو مات، وابنهم ألبرتو اختفى. تاني يوم ماري بيث بتنضم لكريس وبراكس، وكريس بيتكلم مع جاستن. ماري بيث بتجمع شوية هاكرز عشان يخترقوا كاميرات المراقبة في كل لوس أنجلوس عشان يدوروا على أنايس. بيلاقوا صور ليها من كاميرات مراقبة في ليلة قتل راي، وبيكتشفوا إن في واحدة اسمها باميلا صورت سيلفي ظهرت فيها أنايس. الهاكرز بيلاقوا لابتوب باميلا وبيدوروا في ملفاتها على الصورة، وماري بيث متضايقة عشان خايفة إنهم يتكشفوا عشان بيتجسسوا على الناس. الهاكرز بينجحوا ويلاقوا الصورة قبل ما باميلا تاخد بالها. بيكتشفوا إن أنايس سافرت أماكن كتيرة في العالم وعملت عمليات قتل ضد ناس مهمة في عصابات إجرامية. ماري بيث بتعرف إن كريس وبراكس مسؤولين عن موت ناس من اللي قتلتهم أنايس، وده بيخليها تسيبهم وتكمل تحقيقاتها لوحدها حسب القانون. بعد كده ماري بيث قابلت محامية توماس والمحامي بتاعه، وبيتكشف إن آيك اتقتل وحطوا فار في بقه قبل ما توماس يوافق يشهد ضد الناس اللي مشغلينه. كوب ضربه هو والمحامي بتاعه بالنار ببندقية كانس. كيس عرف من جاستن عن حادثة عربية حصلت من سنين وكانت الضحية ست. هو وبراكس قضوا وقت أطول مع بعض وبعدين راحوا قهوة، وكريس عينه جت على الجرسونة اللي اسمها أنجي. كريس انضم لأنجي وناس تانيين في رقصة جماعية.
بس حبيب أنجي القديم ضايق كريس. براكس ساعد كريس يضرب الحبيب ده وصحابه، ضرب جامد قبل ما يهربوا. براكس كمان كان مبسوط إن كريس أخد رقم أنجي. ماري بيث عرفت عن ضحية حادثة العربية، وهي ست فقدت الذاكرة وعملت عملية تجميل في وشها. الست دي كمان جالها مرض نادر خلاها شاطرة جدا في حاجات زي الشطرنج وبعدين في القتل. الست دي كانت إيديث سانشيز اللي بقت بعد كده أناياس. بقت عنيفة وضربت حارس قبل ما تهرب من المكان اللي كانت فيه. كريس بيكتشف إن اللي مشغل براكس بيؤمر ويقتل ماري بيث. كريس بيجري عشان يوصل لها الأول، بس أنايس بتوصل قبل منه. بتتخانق هي وماري بيث، وفي الآخر أنايس بتطعن ماري بيث. قبل ما تمشي أنايس بتشوف صورة ليها وهي إيديث مع جوزها وابنها ألبرتو. ده بيرجع لها ذكريات إن بيرك ورجالته كانوا بيتاجروا بيها وشافته وهو بيقتل جوزها. كريس بيوصل وبيدور على ماري بيث وبيطلب منها مساعدة. بيرك بيأمر كوب وباقي عصابته يجمعوا الأطفال اللي خاطفينهم في مكانهم في خواريز ويقتلوهم كلهم. بمساعدة جاستن، كريس وبراكس بيروحوا خواريز عشان ينقذوهم. الأشرار بيجمعوا الأطفال في أتوبيس، بس الأخين بيوصلوا وبيبدأوا يضربوا نار على المرتزقة. كوب بيسوق الأتوبيس بيهرب بعد ما رجالة كتير من بتوعه بيتقتلوا. كريس بيركب براكس في عربية صغيرة وبيتبع الأتوبيس لغاية ما بيوصلوا الحفرة وبيجبروا الأطفال ينزلوها. الأخين بيضربوا نار على المرتزقة، بس كوب كان في الأتوبيس مع ألبرتو ابن إيديث. كريس بيطلع الأتوبيس وبراكس بيبقى ورا. كوب بيحاول يبيع بيرك قبل ما كريس وبراكس يضربوه بالنار. وبعدين بيطلعوا الأطفال من الحفرة وبيسوقوا الأتوبيس عشان يرجعوهم بيتهم. براكس بيخلي كريس يوقف الأتوبيس عشان ياخد قطة ماشية في الشارع. كريس كان قال له قبل كده إنه بيحب القطط أكتر من الناس. ماري بيث رجعت شغلها بعد ما خفت. اتصلت برقم جاستن بتسمعه عشان تشكرها إنها ساعدتهم ينقذوا الأطفال، وإن راي كان هيبقى فخور بيها. والهاكرز ظهروا وهم بيجهزوا أوضة في مكانهم السري لألبرتو، وكريس وبراكس بياخدوه عندهم.